أكيم بياخد المصاري من رجاله وهن بيقرروا يقتلوه ويخلصوا منه، بس نيل بينقذه بآخر لحظة. ماريسا بتقتنع أخيراً إنه ألتان خانة، وبتقنع يورملاي يدور عليه ويقتله، وبنفس الوقت بتخبر عنه الشرطة وبتوصف لهم إياه. بيترو ببلش لعبة جديدة مع الأتراك، وهالمرة بيصطادوا لمصطفى. بس قبل ميد بيكشف بيترو وبيقرر يراقبه، وبعدين بيأمر أكيم إنه يقتل زليخة ويخلص عليها. بس زليخة بتدافع عن حالها وبتقلعهم وبتستعمل مسدس بيترو. أنا أهلين ماريسا. وينه زوجك؟ مين؟ يورملاي. يورملاي اليوم بكير طلع من البيت، كان عم يدور على شخص، وقبل ما يرجع رحت على المطحنة وطحنت الحبوب. بس امبارح انتي كنتي بالمطحنة صح؟ شو القصة؟ ايه كنت امبارح واليوم وبجوز بكرة. ليش عم بيطعموكي عسل هنيك؟ مو هيك القصة، بس بالمطحنة في شاب حلو كتير وشعره أسود بيطير العقل وعيونه وساع، عاجبني شكلي عشقانته. شو عاجبك يعني؟ كتير. مين هو؟ احكي لي أكتر. اسمه ديميتري، بس من وين هو ما بعرف وما سألته لأني خجلت حاكي. من حراس الحدود؟ هو مانو من هون بصراحة. لأكون صادقة وصريحة معك ماريسا، أنا عشقته من أول نظرة. أنتي بتعرفي إنه هي كانت أمنيتي. يورملاي ما بيهمني، لهيك بتمنى لاقي حدا حبه، وبعرف إنه بيحبك. أنا بعرف إنه بيحبني، بس أنا بحب واحد تاني غيره. أنا رح روح. ماشي، وأنا كمان رايحة. يلا. زليخة؟ زليخة؟ زليخة! زليخة، كيف صار هيك؟ من وين جابت هي القوة؟ أنا ما عم صدق عيوني. معك حق، وقفت بوشنا وكانت قوية. بس هي من وين جابت هالمسدس؟ كانت رح تقتلك أكيم بروغوفيتش. انت هاي تاني مرة بتنقذني فيها، بس نحن ما لازم نسكت ولازم نعمل شي. قبل ميد خبرني انها بتطلع بتتمشى مع حبيبها بالليل وفينا نصطادها بهالوقت. شو رأيك؟ نخلي الشباب تبعنا يهاجموها؟ بدنا نمسكها
بس بتعرف قديش هذا التصرف خطير علينا. بروغوفيتش، أنا عم أقترح، مو شرط ننفذ. هلأ حبيبة بيكون عرف وراح يكون جاهز لمواجهتنا. لازم نفكر بالموضوع كتير منيح، وانت لازم تركز معي. خطر لي شي. شو؟ روح دور على هدول الشباب اللي كانوا معنا، جوري ودميان وشويكا والكل. كيف يعني؟ أكيم بروغوفيتش؟ هدول ما بيحبونا وما فينا نثق فيهم. انت ما دخلك بهالقصص، اكيد ما بوثق بناس مثلهم، بس هدول بالذات كتير بيفيدوني لانه مو فارق معهم شي بالمرة، وممكن سامحهم اذا نفذوا لي طلباتي. ايه أكيد بلاقيهم، مرجوعهم لعندك ورح يطلبوا الرضا من إجرك. بعدين إذا الشرطة بتمسكهم ما حدا رح يقدر يطلعهم غيرك أنت، يعني رقبتهم بإيدك. ايه، وانا لهيك بدي اياهم. طيب ماشي، بدي منك تلاقيهم وتجيبهم لعندي وبسرعة. مفهوم؟ ايه مفهوم. أخيراً الشرطة قدرت تعرفه لهالانكشاري الواطي. انت شو رأيك؟ معقول الشرطة تحاكموا على اللي عمله مع ماريسا ويور مالاي؟ حكومتنا كتير عادلة. ايه، بس أنا ما بظن. فيدا؟ هاد أنت؟ هو القاه؟ أنت كيف أجيت على قسطنطينوف؟ اجيت لهون حتى شوفك واطمن على وضعك. عن جد؟ جايب شغل مهم. بس مبسوط اني شفتك. إيه وأنا كمان. قلي أنت مشغول كتير؟ بصراحة فينا نشرب شاي مع بعض؟ مو غلط. طيب يلا امشي. تفضلي. تفضلي. تفضل معي من هون. واقف ديمتري، أنا رح ساعدك. لا شكرا، ما في إذا داعي. بتساعد ما بتتعب ومنخلص بوقت أسرع. يلا يلا. طيب ماشي، على المطحنة لو سمحت. ألتان، كأنك لديفيا عندها شغيل جديد، ما هيك؟ مزبوط، نحن بدنا شباب حلوين بضيعتنا، مساعد كتير ظريف. أنا ما عم صدق عيوني. شكراً لك يا شاب. العفو يا صديقي، جاهز امتى ما بدك. نحن ما لنا غنى عنك أبداً. أنت شاطر بشغلك؟ أكيد. ليك أبي عصبي ها؟ إذا ما عجبه الطحين بخليني عيد طحنه وبجن علي، وأكيد ما بتقبل آكل بهدلة، ما هيك؟ ايه ابقي جيبيهم لعندي، وإذا ما عجبوه خبريني. كتير مشتاقة لنيكولا. مثل ما بتعرف عشت كل عمري مع أخي إيليا، وكان مثل أب بالنسبة إلي. ولما كبرت تزوجت نيكولا وصار المسؤول عني، خصوصاً لما انتقلنا على المدينة وصفيت وحيدة. هو كان بيحبني كتير، وأنا كنت خاف عليه كمان. لو هو محلي أكيد ما كان كمل بدوني وكان عاش وحيد. كل شي بحياتي تغير بعده. أنا صرت وحيدة. انت مانك لحالك.
لو بقدر أرجع بالزمن ما كنت تركته يروح. ما فهمت شو كنتي عملتي؟ على الأقل ما كنت أنانية، كنت اعتنيت بصحته أو عملت أي شيء. هاي الشغلة مو بإيدك. رحت على الدير وصليت لحتى روحه ترتاح. روقي، لا تعذبي حالك، أنتي مالك ذنب بشي. ايه أولغا سيفاليفنا، في عندك ضيوف. طيب فوتيهم. تسمحي لي فوت؟ كيف الصحة يا خانم؟ أنا منيحة. بحب أعرفك صديقي فيودور أكيم هي بروكلوفيتش. بعرفه، نحن بنعرف بعض. بتعرفوا بعض؟ ايه، التقينا بالصدفة من كم يوم وساعدني. إذا ماني غلطان أنت بياع اللحمة. صحيح، هذا أنا. إيه مزبوط، عندي محل لحمة وبشتغل مع أخوك إيليا بالتجارة. أنا وأخوك معرفة قديمة كتير وعشرة عمر طويلة. أنا من زمان بعرف. شو عم تقول؟ ولا مرة إيليا حكالي عن هيك شيء. هو إيليا سافيليفيتش دائما مشغول ومو فاضي وعنده زباين كتير وشغله صعب، ويمكن من زمان ما شفتيه. متأكد إنك بتعرفي هالقصص. يمكن معك حق. طيب جاي لهون بشغل؟ إيه، أخوك إيليا سافيليفيتش هو بعتني لطمنه عن صحتك وكل أمورك. خبره إنه أموري ممتازة. كيف وضعه؟ هو بخير، ما تخافي بنوب. هالوردات لإلك. شكراً إلك، هالباقة كتير حلوة. طيب أنا رح أروح، حاسس إنكم مشغولين. وهلأ اسمحوا لي، خبروني إذا بدكم مني شيء قبل ما أمشي. بدنا سلامتك. مع السلامة، شكراً كتير. ايه شو؟ ليش واقف عندك؟ هاد ليش هيك كان عم يبحلق فيكي؟ فيودور، خلينا نشرب الشاي. يا ربي شو هاد؟ مو معقول. أنا ما ارتحت له لهالزلمة. هو تقصد يخبرنا عن مكان يورملاي. الأفضل تاخدي حذرك منه أولغا. بتعرف فيودور، أنا مو من عادتي إني ظن سوء بحدا، بس هون أنا بتفق معك باللي قلته. هالزلمة تصرفاته غريبة ومشبوهة. كان حابب بنت صاحب الفندق، وهي رفضته يعني؟ مو بشكل مباشر، بس كانت تتجاهله. بس هو اتفق مع أبوها، كان واثق كتير بحاله. هو إجا لهون مشان يتقرب منك أنتي. فيودور، شو صار لك؟ وهلأ شو؟ أنت موافقة إنك تتزوجي؟ فيدا، لا أنا ولا ليديا بدنا إياه. هي حبت عسكري من حراس الحدود. شو اسمه العسكري؟ اسمه يورملاي، خبرتك عنه وقتها. حبته لدرجة إنها ضلت قاعدة جنبه بمرضه. مشان هيك سلمنا يورملاي. العمى، معناها البنت يلي كانت عم تبكي لما أخذنا يورملاي هي نفسها اللي دافعت عنه قدام الكل. ليديا اجت على الضيعة لتخبرنا إنه هو ما له دخل بالمصاري. فيد، أنت مو من عادتك إنه تظلم الناس. يمكن يورملاي بريء. يمكن يكون بريء، أنا ما عم أقول لا، بس الأمور اللي صارت بتخلي الواحد يشك. أنا اليوم رح روح على الفندق وأحكي مع صاحبه بالقصة، وبشوف شو بيصير معي. لقيته للانكشاري؟ لا ما لقيته.
وما حدا بيعرف وينه. أنا شفته قبل شوي. طلعت كلاديفيا عم تشغله عندها بالمطحنة. يورملاي، أنا عم بطلب منك، أنا بدي إياك تنتقم لي. ريحني من العذاب بترجاك. تتذكر الوعد اللي وعدتك إياه؟ بتذكر. شكراً إلك، يسلمون. أولغا حبيبتي، كتير مبسوطة إني شفتك مرة تانية. مرحبا داريا أليكسيف. أنت مسافرة؟ بدك تروحي على شي مكان؟ لا، أنا جاية لعندك. أهلاً وسهلاً فيكي، هذا مطرحك. ما صح لنا المرة الماضية نكمل حكي، وصدقيني بيشرفني أتواصل مع إنسانة مثقفة وأكابر مثلك، لأنه اللي مثلك نادرين. وعن جد بنبسط كتير بس شوفك هون. وأنا بحب الحديث معك كمان. وليش واقفين هون؟ تفضلي فوتي لجوا. يلا. أهلا وسهلا. أهلا فيكي. شو صاير معها؟ لا تسألي يا روحي، هالبنت حظها بشع. خلينا نفوت هلأ، بنعمل كاسة شاي وبخبرك عن الموضوع. مو مشكلة، تفضلي. ليش ما عم تاكل اللحمة؟ ما كتير بحب اللحمة. تعبان؟ اليوم كان الشغل كتير متعب. كل ما خلص تنزيل حمل عرباية وتوصل اللي بعدها. الشغل عندي صعب، ما هيك؟ صعب ولا مو صعب؟ ما فيني أقعد بدون شغل. ليش ما بترجع للتجارة؟ برأيك هيك مو بتطالع مصاري أكتر من قعدتك هون؟ يعني بما إنك مريض وتعبان مو شرط تنقل البضايع على مكان بعيد. فيك ترجع على موسكو وتاخد مكتب وتمشي من خلاله شغلك. منطقي هالحكي. صحيح، من وين أنت؟ سمولانسكي. سمولونسكي؟ ما قلت لي إنك من موسكو؟ مزبوط. أنا خلقت بسمولنسكي وكبرت ودرست بموسكو، يعني قصة طويلة. كتير تعبان، بدي ارتاح شوي. عن إذنك. كيف وصلت لهي الأماكن؟ يعني وين نحن ووين موسكو؟ أنت كيف وصلت لعنا؟ سافرت من البلقان لجبال الأورال كرمال تجارة. خبرتك من قبل. وأخيراً هون متخبي. جيب سلاحك واطلع لبرا وواجهني، يلا. ليش مين بتكون أنت؟ بدي أتحداه بالقتال. جيب سلاحك والحقني. أنا شفت بعيوني كيف طلعوا المصاري من شنطاية يورمالاي، بس ما قدرت.
ما قدرت أحكي بوقتها أنه هو بريء. أنا يلي فتحت شنطايته، ووقتها ما كان فيها أي شيء، ما كان فيها مصاري. في حدا حط له المصاري؟ أنا بعرف منيح مين يلي عملها. مين برأيك له مصلحة يعمل هالشي؟ أولغا. لما الحرس أخذوا يورمالاي على الضيعة وكانوا متضايقين، بالصدفة سمعت حديث بين زوجي وأكيم. كان عم بيقول له حطيت مصاري بالسر بشنطاية حارس الحدود لما كان فاقد الوعي. عن جد مو معقول هالزلمة افترى على إنسان بريء. أولغا حبيبتي لا تلوميني لأني سكتت عن الحقيقة رغم إنه بعرفها. كنت كتير خايفة أأذي جوزي. إذا تجرأت وحكيت الشي اللي كانوا عم بيقولوه أنا وبنتي رح نتأذى. ليش هيك عملوا؟ أنا ما بعرف ليش أكيم وزوجي تورطوا بهيك موضوع. لسه عم تفكري؟ مشان يخلصوا من يورمالاي. ما لاحظتي إنه بنتك كانت مغرومة فيه واهتمت فيه لحتى يرجع لوعيه؟ صحيح، لاحظت هالشي. لما رحنا على الضيعة كانت نظراته حزينة. هاد هو الجواب. اسمعي داريا أليكسيفنا، يمكن منيح إنه زواجهم ما تم. يا رب يا رب يا ربي، شو هاد يا ربي دخيلك؟ لا تتركني لحالي يا رب، ساعدني بهالورطة. بكفي يورمالاي، ما رح كمل. ألتان! جيب سيفك والحقني. اطلع لبرا يلا. أنا قلت لك بكفي، ما بدي تموت بين ايدي. جيب سيفك يلا. أنت مرة أنقذت حياتي وهلأ صار دوري، وهيك خالصين. يلا روح. لك انت شو قصتك؟ ما عم تفهم. عم بقول لك روح روح، ما بصير تعمل هيك. القتل خطيئة كبيرة وربنا بيحاسبك عليها. ديننا ما بيسمح لنا انه نقتل البشر. طيب ماشي يا حقير ماشي. بخصوص ماريسا تنساها على الآخر. هي هلأ صارت مرتي، فهمت يا ألتان التركي؟ ألتان، أنت تركي؟ أهلين يا بنتي، وين كنتي؟ شو رجعتي مرضتي؟ شو عم بيصير معك؟ ساعدتك كتير قوية. ماني مريضة، أنا تعبانة من الركض، قلبي رح يوقف. هربانة؟ ليش في حدا لاحقك؟ هربانة من المجرمين. يا ربي رحمتك. طيب قولي لي، انت بتعرفيهم؟ شو بدهم منك يا بنتي؟ مصطفى اللي هو أبوه لزوجي مفكرني إني خنت ابنه قولي خان.
وبعت ناس يقتلوني ويخلصوا علي. يا حبيبتي يا بنتي، طيب كيف قدرتي تهربي منهم؟ بيترو كان متوقع هالشي يصير، عطاني مسدس لأقدر دافع عن حالي إذا حدا هاجمني وهو مو معي. خوفتهم بالمسدس اللي معي بس ما قوصت عليهم. لولا أنا يمكن كنت ميتة هلأ. بيترو، بس بيترو هو اللي خطفك من هون. مين على الباب؟ افتح لي يا أخي، عندي رسالة مهمة من تركيا بدي أوصل لك إياها. بعد عني يا واطي، شو بدك مني؟ بعد لورا. خلص بكفي نيل. بيترو، انت؟ ايه أنا. ليش مين كنت ناطر يفتح لك؟ السلطان التركي مثلا؟ تفضل فوت لجوا، عنا حكي كتير نقوله. روح من خلقتي انت. نيل، انت استناني هون. تفضل اقعد ارتاح، لا تخجل مني. ايه شو القصة يا رفيقي؟ هات قلي لشوف. خطفت المرة التركية كرمالي وبعدين اجيت مشان تقتلها؟ انا ما بعرف. اليوم اجا واحد وطلب مني اني موتها. قال لي انه مرة مو منيحة وخاينة زوجها واعطاني هذا العنوان وقال لي روح اقتلها وخلصني منها. بس وقت اللي فتحت لي الباب وشفتك عرفت انها بتخصك. ايه منيح كتير انتبهت انها بتخصني. كيف بتقدر تشتغل مع اكثر من حدا؟ شو بدي اقول لك يعني؟ هذا رزقي، انا بخطف وبقتل كرمال هالمصاري. شو بدك يعني قول؟ ازعل عليك لانك بتنشرى؟ اسمع لك بيترو، قول. قبل ميد عم يراقبك وشاكك فيك كتير. تمام. ومن وين عرفت انت؟ وليش لحتى يقول لك شو مصلحته؟ وما لقى غيرك انت والاهبل يبعتكم تقتحموا بيتي؟ شو بعمل هلا؟ جاوبني. قلي قديش دفع لك؟ قلي بشو وعدك؟ بس انا بفرجيهم مين رح يربح بالاخير. اسمعني بيترو، أنا برأيي نلاقي البنت وناخدها لعنده، ووقتها منقسم المصاري بالنص بيناتنا ومنرتاح من هالقصة. شو بدك بوجهة هالراس؟ ها؟ إذا منجيبها مناخد كتير مصاري من قبل ميد. هو بيدفع لأنه زلمة بيشتغل بالممنوعات. لا أكيد لا، مو ظابطة. مين بيكون هذا اللي اسمه أبلميد؟ كيف بتسمح لحالك تشتغل لصالحه؟ أنا عم أتعامل مع السفير هلأ وعم أكسبه، فتحت خط تجارة أنا وياه. مو بس هيك، أنا بدي أعمل ثروة. أنا هدفي يكون حدا مهم. أنا عم خطط تاجر بفرو سيبيريا الطبيعي. الممنوعات بدها واحد قلبه ميت أكين، وأبلميد واحد واطي ما بيفيدنا بشي. المهم أنا لازم لاقيها لزليخة، ما بدي ضيعها. هي أكيد رح تهرب لأكتر مكان آمن لإلها. من زمان شاكك فيه. بيترو ماله منيح، لازم تكوني حذرة منه. هادي يا بنتي بيشتغل لمصلحته. أنا واثق إنه رح يستفيد من وراكي. أنت ليش هيك عم تحكي؟ بيترو الوحيد اللي جاب لي رسالة من غولي خان.
وزوجي أمرني اسمع منه شو ما بيقول. هو عم يحاول يحميني وأنا مصدقته. انت متأكدة انه هالرسالة من زوجك؟ طبعا متأكدة. خد زوجي أنا بعرفه، لا يمكن أغلط فيه بالمرة. لا مستحيل تكون الرسالة مزورة. طيب يا بنتي مو مشكلة، بس في لعبة كبيرة متورطة فيها بدون ما تحسي. ما بعرف مين بده يصيدك وخايف عليكي، ما عندي ثقة بحدا. يمكن وراهم غولي خان. شو؟ كيف بتتجرأ تحكي هالحكي؟ هذا الشيء لا يمكن يكون حقيقي. غولي خان بيحبني. اهدي يا بنتي، اهدي وروقي، ما بيصير تعصبي تنفعلي. فوتي ارتاحي شوي وربنا بدلنا شو نعمل بكره الصبح. أنا بتمنى تسامحيني. ما قدرت أعترف لك بالحقيقة. أنا ما بعرف أبي مين بيكون، وربيت بين الأتراك، علموني كون محارب عندهم، بس أنا تمردت وقدرت أهرب، ولهذا السبب عم بتخبى. مين معي ومين ضدي ما عاد عرفت شي. أنا مصدوم ومقهور كتير. هي بتحبني بس تزوجت يورملاي. قال لي أستاذي ما أحب، وفعلا حبها دمرني، وأنا ما عاد قدرت أعيش بدونها. بحبها من قلبي. بطلب من ربي يصبرني على فراقها. شو اللي جايبك من الصبح لعندي لهون؟ ولا جايبة لا أكل ولا شرب. شو ليش صافنة؟ قليلي بشو عم تفكري؟ لا تضلي ساكتة، خلصيني احكي. مثل ما بتعرف بيقولوا اللي بيفيق بكير ربنا بيرزقه أكتر. مو عم بتدور على تركي؟ وحاطط مكافأة للي بدلك عليه؟ ايه صح. انتي بتعرفي عنه شي؟ عندي تركي اسمه ألتان، أكيد هو اللي عم بتدور عليه، وأنا خايفة إنه يهرب. بدي إياك تمسكه بأسرع وقت وتعاقبه على اللي سواه ببلدنا، ولا تنسى مكافأتي. بدي إياها قبل ما تروح تقبض عليه، ماشي؟ يا ابني، بدي إياكم بمهمة مستعجلة. يلا تفضلي. صباح الخير عم. أهلين. أكسانا، صباح الخير. شو الظاهر إنه كتير مشغولة بالبيت؟ ايه تماما مام، افضى بنوب. أنا كنت بالمدينة وشفته لزوجك كان هنيك. يا ترى شو عم بيعمل بالمدينة؟ زوجي بيكون زعيم الحرس، ومو غريب أبدا إنه يشتغل للمدينة والضيعة وكل مكان هون. ويا ترى هو شغله مع الست أولغا؟
أنا شفتهم مع بعض. الظاهر إنه هنن عم بيخططوا لشي شغلة. الظاهر انت نسيتي انه في قربة بيننا وبين أولغا، مو هيك؟ وفيودور فعلا راح ليشوف امورها ويظبط لها اياهم هنيك. بعد وفاة نيكولا نحن مضطرين ندعمها دائما. اطمني، فيودور عن قريب رح يرجع لهون. اكتشفت كل شيء. في حدا حط له المصاري بالشنطاي. يورمالاي. ايه، أكيم بروكلوفيتش. مو أنا قلت لك إنه هو حاببها لليديا؟ وهي البنت كانت تحب يورمالاي؟ ايه مزبوط، وما تحمل العروس تطير من ايده، لهيك ورط يورمالاي، ولهيك حط المصاري بالشنطاية. ليش ما عم تصدق؟ وانت ليش مصرة انه هو اللي حط المصاري بالشنطة؟ لأني حكيت مع داريا أليكسيفنا والدتها لليديا، وهي خبرتني إنه أول ما إجا لعندهم يورمالاي ما كان معه مصاري، وهي سمعت زوجها وأكيم عم يحكوا مع بعض، واعترف أكيم إنه حط له المصاري بشنطايته. والمخلوقة كانت خايفة تحكي مشان ما يتأذى زوجها وأكيم يعاقبه، وطلبت مني ما أجيب سيرتهم أبدا. وانت ليش متأكدة كتير من كلامها؟ لأنه داريا أليكسيفنا بتثق فيني وكانت صادقة معي. خلينا نفترض انه هو اخذ المصاري عن جد، بس مو منطقي ابدا انه يقتل شخص تركي. انا بعرفه منيح ومستحيل يعمل هيك شيء. مزبوط، وداريا وليديا ما عندهم أي دافع لينقذوا يورمالاي. هو متزوج بنت تانية. لا، هو مانو متزوج. كيف يعني مو متزوج؟ لما قررنا نعدمه قدام كل الضيعة، اتذكر واحد من الحراس قانون مهم عنا. يلي بتتزوج واحد محكوم بالإعدام تنقذه من الموت وبيلتغى الحكم، وهذا اللي صار معنا بوقتها. سألنا وأنا وافقت. وهي البنت من نفس ضيعتكم؟ لا، غريبة عن الضيعة، بس منا وفينا. ويلي أنا بعرفه إنه لسه لهلأ ما تزوجوا، ما بعرف شو ناطرين. ليش؟ لأنه لساته بحبها لماريسا. ايه، أكيد بكرة مع الوقت رح ينسى كل شي بخص ماريسا وبيتجوزها. باشكورت بيك. أيقول ليش خطيبتي حزينة؟ مو قدراني أنسى زليخة. أنا اشتقت لها كتير. صحيح هلأ هي ميتة، بس بتضل رفيقتي. ايه أنا فهمانك، وعم فكر فيها كل الوقت. كل ما شفتك قدامي بتذكرها. أنت بتشبهيها، وماني مصدق إمتى يجي يوم عرسنا أنا وياكي مشان تاخدي مكانها. طيب خلونا نحدد يوم العرس، شو رأيكن؟ مشان نجهز لهذا اليوم بطريقة تليق فيكن. لا هلأ مو وقتها، أنا لازم روح على روسيا. قلت روسيا؟ إيه، عندي شغل. وأنت إمتى ناوي تمشي؟ بكرة. أبي بعت لي مكتوب، وحكيت معكن فوراً مشان ودعكن، بس أكيد ما رح طول. طيب رح نستناك ترجع بأسرع وقت. قلت لك ما رح أتأخر، وأول ما إجي منعمل العرس. أساساً أبي لازم يكون موجود. أيقول أنت زعلانة شي؟ ليش بدي أزعل؟ بس عم قول ما نكون مستعجلين شوي بقصة العرس. استعجال شو يا بنتي؟ شو اللي عم تحكيه أنت؟ تعرفي إنه مصطفى بيك مستعجل أكتر منا لحتى يصير هالعرس. هو كتير مستعجل. مو قلت لي تعرفي على جولي خان أكتر وفهمي طبعه؟ هلأ هيك؟ إيه. وأنت شو رأيك بهالحكي جولي خان؟ أيقول معها حق، ما لازم نستعجل، وأنا بعرف أقنع أبي يأجل.
مرحبا يا شاب، كيفك؟ أنت ألتان؟ ألتان، أنت رهن الاعتقال. اترك الفاس من إيدك وتفضل معي يلا. يلا امسكوه. شو التهمة؟ عم تسأل عن التهمة؟ امسكوه منيح يا شباب. انت متهم بخطف البنات الروس وبيعهم للأتراك كجواري، وراح تاخذ جزاتك بأسرع وقت. عشو عم بتطلع؟ أنا اللي بلغت عنك. بكره كل واحد بيعتدي على أرضي. أنت مكانك القبر، وهلأ رح تعفن بالسجن وما حدا رح يطالعك. وين رايح يا حضرة الضابط؟ وين مكافأتي؟ شو بدك ياني أعطيك إياها هلأ؟ شو مفكرتيني أنا اللي بعطي المكافأة؟ رح أرفع لك طلب للمدير وهن بيخبروكي تستلميها. لا تكوني استغلالية يا مرة. عنا كل شي بيصير حسب القانون. ايه طيب، مو مشكلة، بيجي بعدين باخدن. بس المهم عندي إنه قبضتوا على هذا المجرم ومنتحاسب. يلا وراي.